السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة يا ربي، ولقاكم هاد الفيديو في احسن الصحة والعافية نتوما افراد الاسرة ديالكم. شكرا حبايبي على التتبع وعلى البصيمه، الله يحفظكم. الخير دائما يبقى بيناتنا ان شاء الله، حتى واحد ما ندوزوه باذن الله. النجاح مع بعضنا، راه ما يمكنناش ننجحوا بوحدنا، كونوا اكيدين. ضروري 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 نكونوا يد وحده، وكما كيقولوا يد وحده ما كتصفق في المثل. شكرا حبايبي من تاني، مهما نشكركم ما نوفيش حقكم. يلا معايا نعطيكم المقادير. فيديو جميل وروعه، وتحتاجوا في هاد الصيفية، وتحتاجوا في الفطائر، تحتاجوا في المهم فيديو في قلب فيديو، جوج ديال الفيديو، قلت ثلاثة ديال الوصفات فيديو واحد ان شاء الله باذن الله. شكرا حبيبي، الله يخطيكم. بسم الله تبارك الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم واصحابه اجمعين يا رب العالمين. بسم الله تبارك الرحمن. بسم الله. عندي كمية من الثوم، جوج نتوما ديروا شحال ما بغيتو، كون ما زدتو، حيت انا عندي الكمية قليله، غير قبطه صغيرة ديال هكا ديال السيمانة. كاين المعدنوس، هذا المعدنوس غسلته البارح بالليل، من الاحسن ما يكونش فيه الماء. وهذا القزبور، هذه الوصفة الاولى بالثومه والقزبور ها هي. وعندي الوصفة الثانية فيها كاس ديال اوريغانو او الزعتر، وكاس ديال السمسيم مع مرش. والوصفه الثالثة عندي نص حبه ديال مكوار او les choux، وعندي حامضه. نقي الثومه ونقطع هادشي هذا ونرجع مع حبايبي. انا كان دائما كنبغي هكا نوريكم. بعد ما نقيت الثومه قطعت الربيع مكور، ها هو ان شاء الله باذن الله. ندير دفعه مورا دفعه. بسم الله. في ال hachoir بغيتو تقطعوه رقيق حيت هذا يمشي مخل. بعد ما طحنته درتو في ال hachoir، ندوز نطحن عاود هادي. بعد ما طحنت هانتوما هادي ملي كديروها ما كتحتاجوش نزيد شوية د الزيت، خدات لي كاس ونص. ما كتحتاجوش ديروا الزيت وما كتحتاجوش ديروا الثومه الا الكسكسو، دار في سباكيتي، دار في اللحم، في الدجاج، في هذيك المشاوي، الدجاج مشوي في الفرن، دار في كل شيء. هاد الوصفة هادي راه معروفة، معروفين بها خوتنا الصبليون. نعاود نطحن مزيان ونرجع معاه. رجعت معكم بعد ما طحنت. قراعي كيكونوا مغسولين معقمين، فيهم حتى شي حاجة اللي خليتي حاجة تضيع كلشي. ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله تبارك الرحمن. القراعه تكفينا يا رب يا رحيم. شفتوا هكا الخليط ديالنا كيكون. بعد ما نظفت خويت هذا راه على يديكم. بسم الله. هذا راه كنمشي بحال المربى، يمكن لكم تدهنوا بها تخبيز، ديروها على الفطائر. المهم نتوما هذه كيديروها الاكثرية خوتنا السوريين، الله يكون معاهم يا ربي. نخوي عليها كاس ديال الزيت البلدية، ماشي زيت المائدة باش تبقى صحية. ونزيد معاها عين الجمل، اي واحد شوية كنهرسوه بين يدينا ونطحن هادشي. كنا نديروه في خبيز، نديروه في الكومير نتناولوه. نطحن عاوتاني هادشي مزيان. بيني وبينكم ما طحنتيش مزيان هنا، نرد الخلاط، نطحنها في الخلاط الكهربائي في ال hachoir ما طحنتهاش ليا مزيان، وانا خصني نستافد من داك العصاره ديالها. المهم بحال الليل نتوما. رجعت معكم بعد ما طحنت الخليط ديالي، ولكن غنصبوه هنا باش يجيني ساهل في رجعت معكم بعد ما نتوما هذا هو الخليط ديالنا، غنخويه هنايا، وهذا ان شاء الله غنخويه في هاد القرعة. نديرو واحد tranche هنا هكا. بسم الله بسم الله تبارك الرحمن. بعد ما معكتو، عرفتي الماء اللي كيطلق، كنمعكو مزيان. شوفوا الماء اللي كيطلق، هانتوما شفتوا الماء ديالو منو فيه. هادو مخلل ديال المكور، واللي بغى يقطعو يخليه مقطع، يعني هكا تحطوه مع الماء، مع هكا، مع الشليضه، مع الاكل، ضربوه بوحدو هكايا. المهم هذه مخلله ديال المكور ان شاء الله يا ربي. نتوما نخوي هادشي. هنا كيسالي الفيديو. الوصفة ديال الثومه هي هذه، ما كديروهاش في الكسكسو وفي الحريره، كتوظف في كل شيء، وما كديروش الزيت، كتبقاو تاخذوا الزيت من هنا قياس اللي بغيتو في اي حاجة. هذه كاين اللي كيديرها مع الكركاع في خنيشات وكيحطها هكا كياكلها، وكاين اللي كيديرها على المشاوي، كيديرها في الدجاج، كيديرها بالسمسم والزعتر. وهذا تبارك الله ما شاء الله المخلل، علاش درت له بحال هكا؟ شوفوا شحال ديال الماء كيطلقها، طلق الماء راسو، هو مخلل راسو براسو. ها ملي كتهشيوه كيعطيكم الماء كثر، كتحافظوا عليه حتى هو، كتبقاو تناولوه بحال هكايا. بسم الله تبارك الرحمن. راه مازال دابا خصو تيترقد هكا مخلل. الملحة ديروا القياس ديالكم، ما تملحوش بزاف، ذكرتو شي شوية. هنا كيساليوه كما كنقولوا الوصفات ديالنا، حيت درت جاني شي شوية ملحة، ندير ليه داك طريق الحامض نتوما هنا. وهذه بسم الله، هنا عندكم البيتزا كديروها مع الجناب الصباح، فطور الصباح، واخا تاخذوه طريف قد هكا، راه مهم ومفيد ليكم. هاد الحويجات هادو مهم يكونوا في المطبخ، طريف بحال هكا، الله يجعل شي بركة. شكرا حبايبي على التتبع وعلى البصيمه، لا يحرمني منكم. شكرا حبايبي، الى فيديو قادم ووصفه جديدة مع وصفه جديدة مع افكار جديدة ان شاء الله باذن الله. هذا كتخليوها على برا، هذه كتخليوها على برا، هذه كتدخلوها للثلاجه في الباب ديال الثلاجة، وقتاش ما بغيتو تنصبوا كتلقاو الثومه والقزبر واجد عندكم، surtout المراة العاملة سهلنا عليكم المأموريه. يلا حبايبي، الى فيديو قادم وصفه جديدة، الا بقى في العمر بقية. partage والبصيمه، البصيمه قد التعليق قد البصيمه، والخير يبقى بيناتنا ان شاء الله يا ربي. شكرا حبايبي، لهلا يخطيكم، وشكرا من تاني. هنا كيس.